بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام
فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات بالخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. اللهم لك الحمد على نعمة بلوغ رمضان. اللهم لك الحمد على الصيام. اللهم لك الحمد على القيام. اللهم لك الحمد على القرآن. لك الحمد على كل نعمة ولك الحمد على كل منة. سبحان من شرفنا بليلة القدر وأجزل لنا فيها المثوبة والأجر. سبحان من قدر فيها المقادير. سبحان من أنزل فيها الملائكة الأطهار. سبحان من جعلها سلام حتى مطلع الفجر. سبحانك سبحانك فيها تعظم الأجور وتغفر الذنوب وتكشف الكروب وتفرج الغور وتقسم الأرزاق. سبحانك أنت الأول والآخر والظاهر والباطن وأنت على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على عبدك وخليلك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته والتابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك حي ستير كريم فاسترنا. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الذي لا ينكشف واجعل لنا مع الستر عملا صالحا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن لهم فضل علينا ولمشايخنا ولعلمائنا ولأزواجنا وذرياتنا ولمن أوصانا ولمن عهد إلينا ولمن أحسن الظن فينا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب يا كريم يا رحيم يا ودود يا لطيف يا حليم
الليل الآخر. نسألك في هذا الوقت الفضيل، نسألك في هذه الليلة المباركة، نسألك في هذه الليلة الشريفة، وأنت ترى مكاننا وتعلم حالنا، أن تقضي لنا بعتق الرقاب، أن تقضي لنا بعتق الرقاب. اللهم اعتق رقابنا، اللهم اعتق رقابنا. إلهنا إلهنا اختم لنا بالأجور، اختم لنا رمضان، اختم لنا رمضان برضوانك. اللهم لا تؤخر إجابتنا، إلهنا لا ترد سؤالنا، إلهنا اعتق رقابنا. اللهم اختم لنا بالأجور، اللهم اختم لنا بالفوز العظيم، اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة. اللهم اجعلنا ممن رضيت صيامهم وقبلت قيامهم وضاعفت أجورهم يا رب العالمين. يا الله يا الله، ما خاب بمن ناداك بها، قضيت له أن يكون آخر رمضان من عمره، اللهم فاعتق رقبته في هذه الساعة، اللهم فاعتق رقبته في هذه الساعة. إلهنا يا رجانا يا مولانا يا عضدنا يا نصيرنا يا مفزعنا يا مستغاثنا يا ملجأنا يا ربنا، فعجل له بعتق رقبته في هذه الساعة. إلهنا نفر منك إليك، نهرب منك إليك، نلجأ إليك، نستجير بك، نتوكل عليك، نحتمي بحماك، ونستنصر بك، ونستغني بك، ونستعز بك. سبحانك يا ربنا، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تختم لنا بالقبول، وأن تحشرنا مع الرسول. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. نعوذ بك يا الله من الخذلان، نعوذ بك رباه من الحرمان. يا رب لا تطردنا، يا رب لا تتركنا، نتشبث برحمتك، نقصد وجهك الكريم، نفزع إليك. طمعتنا فطمعنا، ورغبتنا فرغبنا، ودعوتنا فأجبنا. لبيك وسعديك، والخير كله في يديك. نعوذ بك من الحرمان. اللهم إنا نعوذ بك أن تعتقهم ولا تعتقنا. اللهم إنا نعوذ بك أن تكرمهم ولا تكرمنا. اللهم إنا نعوذ بك أن تعطيهم وتمنعنا. إلهنا اشملنا برحمتك يا الله يا الله يا الله. اعتق رقابنا من النار، ورقاب أمهاتنا، ورقاب آبائنا. اللهم اجعل عتق رقبتهم في هذه الليلة الشريفة. يا رب ارفع لهم الدرجات، اللهم اجعلهم في الدرجات العلى من الجنة. اللهم أدخلهم الجنة بغير حساب ولا عقاب ولا عتاب. احشرهم مع النبيين، احشرهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إنا
بنا يا الله. اعطنا ولا تمنعنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وقربنا ولا تبعدنا. اللهم اجعلنا ممن فاز في رمضان، اللهم اجعلنا ممن فاز في رمضان فأدخلته من باب الريان يا رحيم يا رحمن. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. اللهم أصلح لنا ديننا، وأصلح لنا دنيانا، وأصلح لنا آخرتنا. اللهم اجعل باطننا خيرا من ظاهرنا، واجعل سريرتنا خيرا من علانيتنا. طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم إنا نسألك بوجهك الكريم الجنة الفردوس الأعلى. إلهنا وقفنا لترضى، وعجلنا لترضى، وعلمنا أن أبوابك مشرعة لا يصدها صاد ولا يردها راد. أحط بكل شيء، السميع القريب، السميع القريب المجيب. اللهم إنا نسألك الجنة، نسألك الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم لا تردنا، قصدنا وجهك الكريم. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم لا غنى لنا عنك طرفة عين. اللهم يا الله يا الله يا الله يا الله، نعوذ بك من نار تلظى، نعوذ بك من زمهريرها وحرها، نعوذ بك من نار تلظى. اللهم لا تشوي خلقنا بالنار، اللهم حرم أجسادنا على النار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة. اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، أكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم، واغفر لنا ولهم يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا يا أمان الخائفين، يا أمان الخائفين، يا أمان الخائفين، يا عاصم الغالكين، يا غوث المستغيثين، يا قرة أعين المتهجدين، يا أنيس الذاكرين. يا الله يا صمد، يا الله يا واحد يا أحد. اللهم ما أنزلت في هذه الليلة من خير وعافية وسعة رزق وخير فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. وما أنزلت في هذه الليلة من شر وبلاء وفتنة فاصرف عنا وعن المسلمين. إلهنا فينا المريض، اللهم إن من بيننا مريض يشكو، اللهم إن من بيننا مسحور يشكو، اللهم إن من بيننا معيونا يشكو، ومهموما ومغموما ومكروبا وعقيما وضالا. لا تدع لنا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عقيما إلا رزقته، ولا مسحورا إلا فكته، ولا معيونا إلا شفيته يا أرحم الراحمين. اللهم ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد
ونستعيذك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك من جميع الخيور ونعوذ بك من كل الشرور يا عزيز يا غفور. اللهم انصر المستضعفين في الشام، اللهم انصر المستضعفين في الشام، اكبت عدوهم، سدد سهامهم، اربط على قلوبهم. اللهم رد غائبهم يا ذا الجلال والإكرام. قل لإخواننا في مصر الكنانة اللهم اربط على قلوبهم، اللهم وحد صفوفهم واجمع كلمتهم وول عليهم الأخيار واكفهم شر الأشرار يا عزيز يا غفار. ربنا اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم آمنا في دورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا بتأييدك يا رب العالمين. اللهم يا الله لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى